ها حنا خوتي جبرتوني هنا كنتمشى هنا في مدينة مرتيل في الكورنيش. والله على الاجواء الصراحة واعرة. ها انتم الحمد لله ربي رحمنا بالشتاء كما كتشوفوا معنا الشتاء، الحمد لله ربي رحمنا. يلاه باقي الحمد لله غادي يطيح، الله يرحمنا. شحال من واحد كيقول الشتاء ما غيطيح شي، مشات الشتاء، ولكن ربي كبير الحمد لله. ها انتم الامور مزيانات وطاح الشتاء وباقي ماشي يطيح ان شاء الله. ها الاجواء كيف عامله هنا في مرتيل. ها انتم باقي كيطيح الشتاء الله يرحمنا. دابا غير خرجت واحد الفتيره ان شاء الله وغادي يطيح الشتاء. كنحس بالنقيطات ديال الشتاء بداو كيطيحوا الله يرحمنا. ها حنايا خرجنا واحد الخريجه نتمشاو هيدا هنا، واخا رمضان زعما الخريجه في رمضان واعرة في هذا الوقت هدايا. ها انتم شحال من واحد رمضان كيبقى ناعس العصر، قول له خرج تمشى شوية، ما عندكش الصيام اولدي الا بقيتي ناعس العصر، راه الصيام عندك ولكن الاجر يمكن ما كاينش. ها انتم الاجواء رائعة الصراحة. هذاك البحر اللي هان، اجي نوريكم الاجواء كيفاش عامله هنا على البحر. كما كتشوفوا معنا البحر راه هو البحر ما هايج ما والو، سبحان الله كما كتشوفوا معنا. بلاتي غنطلع هنايا وغادي نوريكم البحر. غنجي هنايا، ها انتم البحر كما كيبان من هنايا، زعما الصراحة الاجواء رائعة الاخوان. ها انتم الحمد لله ربي رحمنا بالشتاء وزيانه الامور، وباقي كيطيح الشتاء الله يرحمنا. هو بدا كيطيح دابا الله يرحمنا برحمته الواسعة. ها انتم الاجواء ممطره الاخوان من مدينة مرتيل.